السلام الكبيدات ديالي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي درتو مع الصحه؟ جيتو من العطله، ارتاحيتو شويه، دابا ولا الدخول المدرسي. ايوا اليوم بنتي دابا عندها 3 سنين، انا فرحانة فرحانه، كلنا فرحانين. جات هذيك المرحلة حتى حنا نشوفوا المدرسة وهادي. دابا اليوم ديك السيمانة قيدتها واليوم ديتها المدرسه، شرا ليه قيدها خاله، ماشي انايا، خالها نزار هو اللي قيدها في المدرسه. ايوا خالها ايمن البارح مشى فرحان، مشى شرا ليها المشتريات ديال المدرسه. باقي حتى ما قالوا لينا، ولكن هما فرحانين. وبغيت نوريكم، شوفوا شحال زويونين. بغيت نشارك مع المتتبعات ديالي اي حاجة كنشاركها معكم، الحلوة والمرة كنشاركها معكم. وانا دابا رديتها المدرسه، تموتوا عليا بالضحك، بكيت واحد شوية اول مرة دابا تفرقني، وهي عاجبها الحال. يلاه ديتها حيت قالت لي النوبة الاولى خاصك تديها تتفيق على خاطرها والنعاسه. يلاه فاقت ليا وبغيت نوريكم، عطيوني الراي ديالكم. بغيت نشارك معكم المشتريات ديالي. شوفوا هذا la trousse كي جاكم، ها هويا. وشرا لي جميع انواع ديال الاقلام، شراهم لها بحال بنتي غادا تقرا هي راه يلاه في petite maternelle. ها هو الملون، شوفوا شحال زويونين cute. شرا ليها هادو. يلا جبت انا ملي مشيت l'école دابا عاد باش عطاوني الكتوبه اللي غادي نشريوها، وغادي نشري خشيبات. ايامات الخشيبات حنا اللي كنا كنديروهم، اما دابا بقاو كاع كيطلبوهم بزاف. الاقراص شوفوا شحال زويونين. الكومة قال لك لاله شرا ليها، شريناها باكيه. كتعرفي الدراري الصغار هادشي كله غادا تلعب به، ولكن زويونين عجبوني انا. ستيلوات ديال الكبار، شرا لها داكشي ديال الكبار. فرحه. عاوتاني شوفي paquet ديال الالوان، ها همايا. منجاره، ديكورات زويونين كتشجعي بهم الدراري الصغار، كيبغيو هذا الشيء. شرا ليها العجين حتى هو، يعني هما طالبينهم ليها. شو الستيلوات شحال زويونين. هادشي مسكين خرج البارح وشرا عليها. عاوتاني شوف باكية ديال الستيلوات ب les couleurs. وعاد باش شرينا ليها الاقلام من الرصاص، حتى هو شرا ليها باكية بال rose، كلشي زعما بال rose. هذا هو. وعاد باش اللوحة ها هي، حنا شرينا ليها ديال السيلو، تنشوفوا واش غادي يبغيوها لينا ولا لا، كتكون احسن. وشرا ليها هذا الكتاب هذا زوين حمقني انايا، قلت له غنخزنوا ليها ان شاء الله الا طول ربي العمر حتى تدخل هذيك la grande تولي تقيد فيهم les devoirs ديالها، وديك الساعة غتكون كتعرف ليه. شوفوا شحال زوين، زعما كيشجعها انها باش تدخل المدرسة. وشرينا هاد الكتوبه هادو حيت هما اصلا طالبين ليها كتوبة ديال 50 ورقة. صافي هادشي اللي شرينا دابا اللي طلبوا ليها. ال cartable راه داتها دابا، عندهم هما l'horaire continu، كتمشي مع قولي مع 9:15 وكتبقى حتى 3:15، يعني كتاكل تما وداك الشيء. انا بنتي مع بوحديتها وهذا، بغيت ندخلها المدرسة تبقى تلعب مع الدراري ومهم تتاقلم مع الجو وتعرف. حتى من هادو حتى هما شريناهم ليها حتى همايا. عطيوني الراي ديال المشتريات ديال خالها، cadeau ديالها ديال المدرسه، حيت هما اي مناسبة عيد ميلاد اولا اللي هذا هما اللي كيشريو ليها، هما اللي قادوا لها. زعما كاين هما قايمين بواحد الواجب ديال الاب بمعنى الكلمه. هما باقيين صغار، 20 ans، 25 ans، ودايرين معاها زعما واحد الجهد، والله يخليهم ليها والله يخلي لها حتى جداتها حتى هيايا. وانا فرحانة حيت كدوزي واحد المراحل زويونين، يلاه تزادت هي بدات كتحبو، هي كتنوض سنينات، هي كتكبر، هي ما شاء الله غادا المدرسة. ان شاء الله نتوما تشوفوا اللي عنده اللي ما عندوش الذرية الصالحة يا ربي يعطيها ليه في هذا النهار، يا ربي ينول لكم الوليدات، واللي عنده شي وليدات حتى هما الله يعاونكم عليهم والله يخليهم لكم، وان شاء الله تشوفوهم في اعلى المناصب ان شاء الله يا ربي. دابا راه كلشي دخلت مشيت نيت مشيت للمدرسة، شي كيبكي شي مساكن دابا راه حيت هما موالفين الدار كتجيهم شوية صعيبة. انا واخا هكاك بنتي انا اللي بكيت ماشي بنتي اللي بكات. هي عجباتها مع فيها les jouets وهداك الشيء عجباتها. دابا قالت لي خليها اليوم تنشوفوا ردة الفعل ديالها، ونتمنى الخير ونتمنى لكم التوفيق. عافاكم شوية الدعم لانني انا ما محتاجاش les abonnés، محتاجه للسوايع، ضروري خاصني السوايع، السوايع راه السوايع باش تفعل لي القناة. انا محتاجاكم بزاف، محتاجه المتتبعات ديالي، الغزالات، الالمازات ديالي، الميمات ديالي، كنبوس على ايديكم اللي متبعيني، الجالية المغربية، كاع المغاربة نتوما اللي طلعتوا بزاف ديال القنوات، وانا كنتمنى من ربي انكم تطلعوا ليا القناة ديالي. انا محتاجه للدعم ديالكم، ومن هنا غتبينوا ليا الدعم ديالكم. بغيت هذا الفيديو يتبارطاجا ويطلع، وبغيتكم تفرجوا فيه باش تطلعوا ليا السوايع. انا حاجة واحدة، الطلب الواحد، ان بغيتكم تفرجوا فيه باش تدعموني، باش تفعل لي حتى انا القناة ديالي وتكون القناة ديالي تكبر، لان القناة ديالي انا مفيدة، كنشارك معكم كل شيء، كنشارك معكم بزاف ديال الحوايج. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتعطيوني الراي ديالكم في هذه المشتريات كي جاكم والزوينين واش يصلحوا ليها. ولايكات اللايكات، بارطاجيو الفيديو، تابوناو، مرحبا بالناس الجداد والناس ديالي الغالي اللي مني درت القناة وهما معايا، لا يخطيكم. وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. المساعدة اللي تقدموها لي هي انكم على وجه ريتال انكم تدعموني باش يطلعوا لي السوايع. هذه هو اللي كان هو اللي بغيت. يلا تهلاو في راسكم وبسلامه عليكم.